جاي اطلب من عندي ماي وشعرها بنفسج، نايم للظهر وتدور ماي. ها ولك يمه مرتضى اليوم مبدل ومرتب، وين تريد اليوم؟ يمه شبيج؟ يعني اللي يبدل ويرتب ويصير نظيف اللي يطلع. هي يمه اكيد، بس انت لا طش بدنيش ملابسك، لا تسبح ولا تبدل، كاتلك الوسخ. كاتل الوسخ يمه مع الاسف عليك، بس انت ما تعرفين انجازاتي. وشنو هاي انجازاتك استاذ مرتضى؟ شو والله احكي لنا؟ ها احكي لك شنو انجازاتي. انا بديت حياتي من الصفر. اي وهسه لوين وصلت؟ شنو لوين وصلت؟ بديت حياتي من الصفر ولهسه بالصفر، الحمد لله والشكر. الله بلاني بيك وبابوك، ما بيكم فائدة. لا لا لا، لا. شوف الحاويه متروسه، اقول له يمه مرتضى ذب الحاويه، يقول لي يمه ايش ماكلين؟ قوزي هو باذنجان، احسن شيء انتظر ابو مرتضى يذب الحاويه احسن لي. اقول لك منتظر، انت مو تكتب شعر؟ اي انا اكتب شعر. اريدك تكتب لي شعر، اريد اسمع لحبيبتي. بس هاي راد لها جقاره. اسمع، طلي ما نايم وتعبان ويعاين على الخلق بلكة الله وهيك يحمونه، وبفجر الاضحى ما يذبحونه بعد قلب طلي. شنو قصدك حبيبتي طلي؟ انت مو صوتك صوت اللي قال لك اقرا لي شعر. هاي الناس تدور اشعار وانا ضايج على الطلي بعد قلب الطلي. الله، هذا الياس الطيب من ترى الجسم هيك. يا ابوي ذاك عصفور. اخي ام راسي، اخي ام راسي. لا ما لحته. سجاد قف، ولك بقت عندي نكتة تعال اسمعها. انت وين طرت؟ ايش بيك؟ اقف انا اسمعك هاي النكتة الا اشرد. شنو هي؟ اكو واحد لابس تيشيرت بيع خارطة العراق. ايه. راح للدكتور، الدكتور سأله قال له وين الوجع؟ قال له شوية عن الناصريه. هاي يمه، هاي يمه ايش بيك؟ ايش بيك يمه ايش بيك؟ اخي ام اخ، ما ادري من هفان بطابقه، تقول مو طابقه طلقه، فلشت راسي. يمه ذول المطيرشيه ما يخافون من الله، يظلون يحاربون على الجار، ذول اللي عندهم حمام ابد ما يخافون الله. قومي يمه قومي. اخ لا هاي النسوان لو فلا شو يصير لو هاي ام الشعر البنفسجي تصير مرتي. اخ اخ الله بلانك بام مرتضى. ابوي ايش بيك ضايج؟ ها يابا، يابا امه مريضه مذيها ضربها براسها بطابوقه وخطيه نايمة بالفراش. ايه الحمد لله والشكر، بلكت تموت حتى تتزوج ام شعر البنفسجي. شلون يابا؟ لا يابا ماكو شيء، بس هسه انا عندي شغله راح اكملها وارجع. يلا في امان الله. عندك شغله تريد تخلصها ولا تخلص شغلاتك؟ لا بدشداشه سوداء حتى انقلبت من الشمس حمراء. اقول لك عندي شغله كلش حلوة لك. وشنو هي هاي الشغلة؟ اعطيك شيء مفيد لجسمك وينزل من وزنك. اقول لك شو طولتها، شنو هذا الشيء؟ العب رياضة وابتعد عن الدهون، اهم شيء صحتك. شلون ابتعد عن الدهون وانا كل يوم وياكل تشريب واخر دكتور؟ يابا ترى هاي مو وضعية والله، يعني اقول له امي نايمة بالفراش مريضه يعوفها ويطلع، شنو من حب هذا؟ حب كيس روبه. اوي والله تعبت، ايش ثقل هاي الجنطه؟ يا بنيه ساعديك. اي عيني على وا، بس خاف ما تقدر. ولك يا عمر شنو ما اقدر؟ تشوفين هالطليان اللي وراي كلها؟ لو تقولي لي شيلها شيل ظهري، اعطيني خلي اساعدك. اوقف اوقف عيني على كيفك. شنو على كيفي؟ بدي اساعدك، ثقيلة عليك يا عمري. نظراتك تحرجني وانسى وين توديني اليا مرسى. اليوم شلون خبر سمعت؟ احلى خبر، ام مرتضى نائمة بالفراش، بكت الله يوقف قلبها وتموت على مود تتزوج. لك هذا مرتضى شو يسوي هنا؟ الله يطيح حظك مرتضى، انا ادري بحظه فقر، بس انا على المكان مرتضى، رجع لي البيت وشوف ايش راح اسوي بيك. دواخر ايش بيك لطشت؟ هي جنطه خفيفة. اخ يا يابا صدق لا قارب المثل، لا تسوي زين شر ما يجيك يا يابا. اوف هسه انا شو اسوي؟ هذا الفريق مشكلة مشكلته، الدور لحقنا على هاي البنية اللي حوعينا عليها واريد اتزوجها. اخ ها يابا ايش بيك؟ ايش بيك يابا ايش بيك؟ ولك يا شبي مو كسرت رجلي، الله يطيح حظك. الله والله شعر حلو، ولك يا شبيه كسرت رجلي يابا، انت والله صرت شاعر. ولك يا شعير مو كسرت عظامي. اخ يا يابا، مكسرات رجليك ما تقدرها، خلي اطلع برا احسن لي. هاي يمكن ام مرتضى شورت بيه يا ياب.